واحد. السلام عليكم، مرحبا الاخوان، مرحبا بالناس الجداد، مرحبا بالناس القدام. اللي شاف هذا الفيديو نتمنى يبارطاجي الفيديو ويشترك في القناة قبل ما ينسى باش يوصل ديما الجديد ان شاء الله. كما كتشوفوا هذا قفطان عين عقده حتى لتحت، كما كتشوفوا القفطان عين عقده حتى لتحت، وفيه بالنسبة للصدر هنا كما كتشوفوا فيه الطرز، يعني الطرز الرباطي مخدوم بالصقلي. وبالنسبة للعقيق كما كتشوفوا في الزرق منبت بالعقيق، وفيها السيبورات وفيها هاد الوريده هذه كما كتشوفوا فسميتو في القدام، يعني في الصدر بجوج مطروزين بالطرز الرباطي. وبالنسبة لجهة الكتاف هنايا بالنسبة لكم كما كتشوفوا حتى هو فيه الطرزه ومنبته بالعقيق، صراحة واحد الرشمه زوينة كما كتشوفوا، نتمنى تعجبكم. وبالنسبة للكل كما كتشوفوا داير، والقفطان بالمضمه ديالو يعني القفطان بالمضمه ديالو صراحة موديل زوين هذا. وبالنسبة للفسحه كاينه في القدام كما كتشوفوا الفسحة في القدام، قفطان هابط بالعقاد حتى لتحت، هذا ديال المناسبات. نتمنى يعجبكم هذا الموديل هذا، وكاين الموديلات اخرين كما كتشوفوا، كاين موديلات اخرين ان شاء الله غادي نشاركوا معكم كنجد فيهم. نتمنى تشاركوا في القناة وديروا الجرس باش ما يوصل باش يوصلكم ديما الجديد ان شاء الله. وبالنسبة للكتاف كما كتشوفوا الكتاف راه فيهم الطرزه، يعني بالنسبة للكمام فيهم الطرزه، نفس الطرزه اللي كاينه في القدام كاينه في الكمام. سمحوا لي حيت الناس كيهضروا كنبغيش سميتو كاين في السوق كيهضروا الناس، داكشي علاش شوية كنزرب في الهضرة. وبالنسبة للمضمه كما كتشوفوا المضمه درنا في نفس الثوب ديال سميتو ديال القفطان، يعني ودرنا لها الصقلي. صراحة القفطان زوين بزاف، نتمنى يعجبكم واشتركوا في القناة باش يوصلكم ديما الجديد. هذا ملي سميتو مبرة، صراحة كتجي المبرة الا كانت مبرة اللي هي مبرة كيجي فيها اي حاجة خدمتيها صراحة، خصوصا الا كان شي حاجة simple. بالنسبة للمبرة ملي فيها اي توب كيكون simple، راه تقدر تخدم بأي الطريقة اللي بغيتي، غير ملي كيكون شوية مزوق كتكون شوية فيه الخدمة ماشي حتى لهي. الا كان مزوق يعني خص ما دير ليه الطرز ما حتى حاجة، تخدمو simple شي حاجة اللي هي خفيفة. ولكن الا كان الثوب اللون واحد يعني تقدر تطرز، تقدر دير ليه العقيق، تقدر دير ليه اي خدمة اللي بغيتي. صراحة موديل زوين نتمنى يعجبكم. وكاين الموديلات اخرين في نفس سميتو، ولكن غير التواب مختلفين والزواقات مختلفين. كاينين عندي ديال المبرة، كاين في الخضر وكاين في الاحمر وكاين في يعني بزاف ديال الالوان عندي ان شاء الله كنجيو باش نشاركو معكم. نتمنى يعجبكم هذا الموديل هذا، واشتركوا في القناة كما القاعدة باش يوصلكم ديما الجديد، وشي تعليق على حسب المحتوى. جزاكم الله خيرا، تفضلوا وليس امرا. صراحة موديل زوين هذا ديال المناسبات، صراحة موديل زوين وما كيدوم هذا، خصوصا ملي فيه هاد اللوان هادو ما كيدوم هذا، يعني كيبقى على طول العام. وحتى الخدمة اللي فيه يعني ماشي شي خدمة حمراء، ولكن صراحة كتبان كما كتشوفوا موديل زوين بزاف. قلت لكم عندي موديلات اخرين في نفس الخدمة ولكن التوابات مختلفين. صراحة موديل واعر، الناس اللي كيعجبهم العقيق يعني هذا راه صراحة واخا باقي ما تصح كما كتشوفوا عامر بالعقيق. نتمنى يعجبكم. كما كتشوفوا هذا رشمه زوينة بزاف. وبالنسبة للصدر حتى هو كما كتشوفوا، وبالنسبة للكمام صراحة موديل زوين، نتمنى يعجبكم. هذه تكشيطه تكشيطه deux pièces. وبالنسبة للجلايل ديالها كما كتشوفوا الجناب يعني صراحة فيهم طرز سميتو التنبات، واحد الرشمه اللي هي زوينة بزاف. نتمنى يعجبكم هذا الشكل هذا، صراحة موديل واعر كما كتشوفوا، يعني منبته بالعقيق عامرة. وبالنسبة للصدر كما كتشوفوا حتى هو فيه نفس الخدمة، يعني صراحة موديل زوين. وكما قلت لكم عندي موديلات بزاف في هذا الشكل هذا، ان شاء الله غادي نشاركوا معكم هاد الموديلات هادو. وان شاء الله الا عجبكم شي موديل مرحبا بكم. نتمنى تشاركوا في القناة باش يوصلكم موديلات اخرين ان شاء الله. وفعلوا الزرار اهم حاجة، وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب. اللي كيعرف شي واحد نتمنى يبارطاجي لهذا الفيديو باش يوصلوا الجديد. نتمنى يعجبكم هذا الشكل هذا، صراحة موديل زوين. هذه التكشيطه deux pièces مخدومة بالسفه بالقيطان كما كتشوفوا، فيها هاد السيكورات هادو كاين في القدام. وبالنسبة للخدمة ديال العقيق كما كتشوفوا صراحة زوينة بزاف، يعني فيها الخدمة ديال quatre fils، ومن بعد درنا لها العقيق هذا، يعني خدمة ديال quatre fils هي هذه، ومن بعد كدير ليه هذا السيبورات وكدير لها العقيق هذا، يعني صراحة موديل زوين بزاف، نتمنى يعجبكم. وبالنسبة للقدام كما كتشوفوا ما كنبغيش نصور البياسه كاملة حيت مازال ما مصلوحاش الصراحة، داكشي علاش كتبان شوية مكمشه، داكشي علاش كنركز غير على البلاصة اللي فيها الخدمة. البياسه مازال ما مصلوحاش مزيان كما تخدمات وعلاقتها، نشارك معكم، نتمنى يعجبكم هذا الشكل هذا. وبالنسبة الخدمة هي هذه. وكاينه المضمه ديالها، المضمه ديالها باقي ما سالات. السلام عليكم، نتمنى يعجبكم. كما قلت لكم عندي موديلات اخرين في نفس الخدمة ولكن التوابات مختلفين. صراحة موديل واعر، الناس اللي كيعجبهم العقيق يعني هذا راه صراحة واخا باقي ما تصلح كما كتشوفوا عامر بالعقيق. نتمنى يعجبكم. كما كتشوفوا هذا رشمه زوينة بزاف. وبالنسبة للصدر حتى هو كما كتشوفوا، وبالنسبة للكمام صراحة موديل زوين، نتمنى يعجبكم. هذه تكشيطه تكشيطه deux pièces. وبالنسبة للجلايل ديالها كما كتشوفوا الجناب يعني صراحة فيهم طرز سميتو التنبات، واحد الرشمه اللي هي زوينة بزاف. نتمنى يعجبكم هذا الشكل هذا، صراحة موديل واعر كما كتشوفوا يعني منبته بالعقيق عامرة. وبالنسبة للصدر كما كتشوفوا حتى هو فيه نفس الخدمة، يعني صراحة موديل زوين. وكما قلت لكم عندي موديلات بزاف في هذا الشكل هذا، ان شاء الله غادي نشاركوا معكم هاد الموديلات هادو. وان شاء الله الا عجبكم شي موديل مرحبا بكم، نتمنى تشاركوا في القناة باش يوصلكم موديلات اخرين ان شاء الله. وفعلوا الزرار اهم حاجة، وبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاحباب اللي كيعرف شي واحد نتمنى يبارطاجي لهذا الفيديو باش يوصلوا الجديد. نتمنى يعجبكم هذا الشكل هذا، صراحة موديل زوين. هذه التكشيطه deux pièces مخدومة بالسفه بالقيطان كما كتشوفوا، فيها هاد السيبورات هادو كاين في القدام. وبالنسبة للخدمة ديال العقيق كما كتشوفوا صراحة زوينة بزاف، يعني فيها الخدمة ديال quatre fils ومن بعد درنا لها العقيق هذا، يعني الخدمة ديال quatre fils هي هذه، ومن بعد كدير ليه هذا السيبورات وكدير لها العقيق هذا، يعني صراحة موديل زوين بزاف، نتمنى يعجبكم. وبالنسبة للقدام كما كتشوفوا ما كنبغيش نصور البياسه كاملة حيت مازال ما مصلوحاش الصراحة، داكشي علاش كتبان شوية مكمشه، داكشي علاش كنركز غير على البلاصة اللي فيها الخدمة. البياسه مازال ما مصلوحاش مزيان كما تخدمات وعلاقتها، نشارك معكم، نتمنى يعجبكم هذا الشكل هذا. وبالنسبة للخدمة هي هذه، وكاينه المضمه ديالها، المضمه ديالها باقي ما سالات.